سلسبيل الزاد قول نافع صح نبعا بائن الآثار، بحره رحب وريف شاسع والدنا تهفو إلى الإبحار. ذكر الله عز وجل يسهل الصعب وييسر العسير ويخفف المشاق، فما ذكر الله عز وجل على صعب إلا هان، ولا على عسير إلا تيسر، ولا مشقة إلا خفت، ولا شدة إلا زالت، ولا كربة إلا انفرجت. فذكر الله تعالى هو الفرج بعد الشدة، واليسر بعد العسر، والفرج بعد الغم والهم. قد جمعنا هاهنا أطيابه كالشذا في جونة العطار، قد جمعنا هاهنا أطيابه كالشذا في جونة العطار.